السلام عليكم، دايرين بخير؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في القناة ديالكم شكيب سي ار. وبسم الله والصلاة والسلام على رسول الله قبل كل شيء. تنتمنى هذا الفيديو ان شاء الله يروقكم ويعجبكم وتكونوا بصحة جيدة ان شاء الله، لا نتوما ولا وليداتكم. والحمد لله على هاد امطار الخير. اليوم كنت تكلمت لكم في الفيديو السابق على القفوزه ديال مالاغا. اي واحد يمكن له يصاوبو بالشكل ديالو، حيت كاينين بعض الناس سامحهم الله تيعيطوا ليا وتيديروا راسهم بانهم باغيين يشريو، واش يمكن لك تصاوب لنا بحال هذا؟ وانا راه عارفهم ديالهم، يعني تيصاوبوا الشكل ديالهم. انا محترمهم، الله يعاونهم، الله يسهل على الجميع. اي معلم يمكن له يصاوب بالطريقة ديالو، كل له style ديالو. راه بحال les peintres، les peintres ما يمكنش جا في واحد l'époque وغادي يخرج من الموضوع وغادي يصاوب حاجة اخرى، وديك l'époque فيها واحد الحاجة، يعني واحد الطريقة ديال العمل، كل الطريقة ديال العمل ديالو، كل كيفاش يصاوب الامور ديالو. المهم انا اللي بغيت نوريكم هو الشكل ديالي انا، الشكل المتواضع على حسب الامكانيات ديالي انا وجهدي، داكشي اللي قادر عليه، وتنتمنى انه يعجب الاكثرية وصافي. ما راه الله يدير تاويل ديال الخير، راه كلشي غلا. العود هذا راه nature noir، nature يعني فانكي، هو ما مفيرنيه ما والو، حيت بعض الناس هما تيعيطوا لي تيقول لي كيفاش ترجعوا كحل، راه ما يمكنش، راه هو كحل من عند الله سبحانه وتعالى. كيف كاين العود، كاين الخضر، راه كاين الخضر، كاين الحمر، كاين الصفر، كاين القهوي بحال ال acajou حميمر وقهوي، كاين الروكو تا هو قهوي وفيه الذهبي، فيه بزاف، كاين ال chêne، كاين انواع وانواع بحال البشر، البشر تا هو فيه الوان، العود تا هو فيه الوان. وكاين اللي بغى يزور هذا مثلا تيدير عود بيض ويمشي يشري النغره، داك الغبرة بيضاء، تيخلطها مع الماء ويتانتيه باللون اللي بغى. كاين الحمر، كاين الخضر، كاين الصفر، كاين هاد الكحل هذا كيعطى الله. هذا ما متانتي ما والو، هذا اللي بغى كاع يهرس نعطيه طرف ديال العود يهرسو غادي يلقاه كحل من الداخل، يكون هاني. هذا هو مالاغا ديال شكيب سي ار. انا ما عندي حتى شي علاقة بالاخرين، كل يصوبوا بالطريقة ديالو. حتى الصبليون راه هما تيصوبوا ديالهم، عندهم ديالهم ب les robots، هما les robots، l'ordinateur، centre de piquage، تيجي un dessinateur تيرسمو كل côté بوحدو، كيفاش هذا تيتلاقى مع هذا، تي يدير ليه الهندسة ديالو، كله محلول. والتركيبه تتكون النوبة الاولى في l'ordinateur، يعني تيبيكيه، تيبيكي له كاملين كاع داكشي بالعبار، الثقبه فين غطيح هادي الى اخره. من بعد فاش يصاوبوا في ال piquage ديالو تيمشيو la machine، كاين ال robot، la matière كاينه، تيركب. غير انا اللي تكلمت عليه في الفيديو السابق وهو la matière. هنا في كاين اختلاف، هما راه تيصاوبوا خدمة نقية، هي عندهم بزاف ديال الاشكال. اللي مشى لمالاغا ولا لبرشلونة ولا شي حاجة راه غيجيب قفيزات زوينين في الشكل، اما la matière ديالهم خاصة بهم. السلك تيجي من اسيا، هذا تا هو جاي من اسيا، ولكن راه فيه جوج ديال الماركات. هذا ديال الهند 100% ما تيتصداش. ملي تنتكلم في الفيديو ديالي على السلك ما تيتصداش، يعني تنعني به الهند او الميريكان. الميريكان ما بقاش يدخل لنا، باش شوف دوك الناس اللي تيدخلوا بالاطنان ب les conteneurs ما بقاوش يدخلوا ديال الميريكان. شوف علاش، واش غالي والله اعلم. اما هو راه نفس la qualité ديال الهند، ها هو هذا ديال الهند 100%. دوزتو في ال testeur، خلي عليكم العيار. انا العيار بحال الخطوة الاولى باش تعرف واش inox ولا لا. راه بعد النوبات ما تيشدش وتقول هو inox، راه حتى ديال الشينوا راه ما تيشدش فيه بعد نوبه العيار. كاين اللي تيشد فيه، كاين اللي كاع ما تيشد فيه، ولكن غتقول ها هو 100%. ملي تندخلو لل testeur تيعطينا اللون تيولي marron، راه marron صافي، راه فيه الحديد، راه باينة. الا بانت المعنى لا فائدة للتكرار. هذا دخلناه درنا ليه testeur، بقينا نتسناو حتى دقيقه، بقى ابيض هو ابيض، حلينا على جوج هو، يعني 100%. العياره هي الاولى بلا ما نبقاو نتكلموا عليها. غير هو ديما تيدخل ليه ال un 6 و 2 4، 2 4 غليظ، نصاوبو ال perroquet ما يمكنش. هذا هو ديال السطيله، هذا هو اللي داخل ال un 6 و 2 millimes راه ديال الشينوا، هو اللي قلت لكم شوية فيه الغش. راه كاين حتى في القفوزه ديال مالاكا ديال الصبليون، فيهم السلك تيشد فيه كاع العيار كاع. يلا حنا نداو بال début، بالخطوه الاولى هي العيار، تيشد فيه العيار. ومن بعد اما ال inox بلا ما نبقاو نتكلموا على ال testeur بلا ما نديروه ليه، لان ملي تيشد فيه العيار راه باين فيه واحد 10 ولا 15% ديال الحديد. هذا 0% ديال الحديد، 100% inox، ما تيتصدى ما والو. وهذا هو القفيز ديال با شكيب بكل تواضع. اللي بغى يعطي رايه في ال commentaire، ها هو الا بان لكم، ها انتم، ها المعيلفه ديما من الخلف فيها هاد النص ديال losange او النص ديال triangle او triangle بال plexiglas. وهذه معلفه ديما البلاستيك، هذا ديال ال compétition، تنتكلموا على القفوزه ديال مالاكا ديال ال compétition. اللي بغى يعيش فيه الطير يعيش فيه الطير، ولكن ديال ال compétition، اللي بغى يشارك في شي مباراة ديال ال compétition. ها انتم، ها الجنب ديالو، انتم الا حيدتو هذا تيبان لكم هذا القوس. هذا غير انا فكرة عندي وصوبتها بحال هكا. هنايا هاد فين كاينه المعلفه راه درتها wengé، حتى هي wengé. السرير هنا دابا فين كاين الاختلاف بيني وبين مثلا الصبليون. الصبليون تيديروا السرير fixe لداخل و même temps تي تحل الباب عاد تخرجوا، وتيديروه هنا فين غالبيني هو ان السلك رقيق ديال السرير. انا السرير عندي تيخرج complètement، تيخرج. ها غير هو ديما تا هو عندي ال un 6، حيت هو الرقيق ما كاينش، هو راه كاين في العالم تيتباع داك الرقيق. انا نعطيكم غير فكرة فين كاين شي، هذيك اللي تتقطع البيضة راه فيها سلوكه رقيقين ديال نص ميليم تقريبا او même pas 0.4 ولا 0.3، بحال هذيك اللي تتقطع البيضة على tranches، راه تتبع ديال البلاستيك وفيها هذاك السلك inox رقيق. غير هو شكون غادي يدخلو هنايا؟ ما كاينش لي، ما تيتباعش، ما تيتمشاش ليهم. المهم ها هو السرير تيخرج والقرعه تبقى بلاصتها معلقه معلقه. واحد الفكرة اخرى هي هذا بالقفيل ديال الفراشة حاشاكم ديال الفضلات، تخرج بلا ما تزعزع القرعه، ها هي بلاصتها. بغيتي تنظف مثلا والقرعه باقي فيها الماء مزيان، راه القرعة مكروشيه، ها هي مكروشيه بلاصتها، عندها بحال الكرسي ديالها، كرسي علاش توقف، وفيها deux crochets هنا. هادي تخرج تنظف تعاود تخرج الا ما بغيتيش تبدلو الماء مثلا، حتى الغدا عاد تبدلو الماء ولا. شوف هاي تركب بلاصتها، ديروا لها القفيل هذا ما تيديرونجيش القرعة، يرجع. وعنده جوج ديال القفوله، هاو جوج ديال القفوله هما هنايا، ها الاول تعاودوا تركبوا الثاني الا بغيتو، ها الثاني باش ما يبقاش يخرج. الوقافه هي داير لها بحال arc تقريبا ياك. البيب ها هو جو حيت ديال ال compétition تيدير هكا باش هذه الطريقة ديالي، والناس راه كلهم تيصاوبوا الطريقة ديالهم، غير هو انا ما تنصدعهمش، ما تنعيطش نقول لهم واش تعرفوا تصاوبوا هذا، واش تعرفوا تصاوبوا. انا ما تنصدع حتى شي واحد، وما تنبغيش اللي يصدعني حتى انا على قد الحال. وتا ال finition ديالي هي تنحاول نطورها، واخا ما عنديش امكانيات باش نشري ال matériel ونشري هذا. المهم هذا الموديل ديالي انا ها هو، حيت كاين اللي نقل عليا ودار السرير تا هو تيخرج من لهنايا، انا غيرت درتو هنايا، عاوتاني تجي une autre vague غادي يبداو يغيروا. المهم ها هو هنايا، انا درتو هنايا، ها هو قدامكم، ها الفوق ديالو. ويمكن له يتصاوب بالاشكال والعود وكل شيء. هذا حتى المرة اخرى نوريه لكم هذا بال hêtre. وتنتمنى انه يروقكم ويعجبكم، ومسامحه. شكرا، الله يعاونكم اسيدي.